هيا نتعلم اللغة العربية في هذا الفيديو. هيا استمعوا إلى الفيديو جيدا وبانتباه كبير. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا هدية لك يا مريم. جزاك الله خيرا يا عثمان. وإياك، هل أعجبك؟ نعم، هو جميل جدا. يا عثمان، لا تنسى بسم الله. بسم الله في أوله وآخره. كل بيمينك كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على هذا الطعام. مريم، هل تذكرين دعاء الوضوء؟ نعم، بسم الله في أوله. وبعد الوضوء أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم اجعلني من التوابين. كيف نعامل الوالدين يا مريم؟ برفق وأدب كما قال الله. وبالوالدين إحسانا. اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا. لماذا أعطيت هذا الرجل؟ لأن الصدقة تطفئ الغضب. اليد العليا خير من اليد السفلى. الله يحب المحسنين. وجدت ساعة، هل آخذها؟ لا، هذا ليس لك، ابحثي عن الصاحب. أنا أخاف الله. الصدق نجاة والكذب هلكة. هيا نذهب إلى المسجد للصلاة. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. ادخلي برجلك اليمنى. واجعل قلبي خاشعا. أنا أقرأ القرآن كل يوم. هل تفهم معانيه؟ أنا أتعلم. رب زدني علما. تعلم العلم فريضة على كل مسلم. أنا أدعو الله لكل خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. وقنا عذاب النار.